السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنخرجوا هاد التكامل هذا. دونك بزاف قال لنا عطيني اكزومبل. دونك في انتيغرال ياك، الوغ غنشوفوا هاد التمرين هذا وهاد ليكزومبل هذا في انتيغرال. دونك اول حاجه خاصنا نعرفوا خاصنا نعرفوا شنو غنطبقوا عليه. دونك واش نطبقوا عليه فراكسيون راسيونيل ولا نطبقوا عليه مثلا غير متغير اللي هو شونجمون فاريابل. دونك بزاف احتمالات ياك. دونك الوغ شوف معايا، فوق فراكسيون راسيون قلتلك اش كيكون عندك بولينوم على بولينوم ياك. هادي ماشي بولينوم، انا نقدر نقول بولينوم على لا. دونك ما عندكش عليه، الوغ كتضرب ليه على فراكسيون راسيون. هادي ماشي بهكا ياك. مثلا بحال ريغل دو بيوش، ريغل دو بيوش واش تقدر تطبق عليه هنا؟ لا صح، ما تطبقش. علاش؟ خاص هاد البولينوم وهاد البولينوم خاص تكون اش، خاص يكون مثلا سينيس اكس ولا كوسينيس اكس، مثلا كوسينيس ولا سينيس ولا المهم خاص هنا يكون فونكسيون بحال هكا فيها السينيس والكوسينيس طونجونت هنا بحال هكا ياك. دونك هنا ما كنتلاقاو حتى حاجه فيهم. الوغ كيبقى لنا الحل الوحيد اللي هو شونجمون دو فاريابل. الوغ شونجمون دو فاريابل هو شنو هي الحاجه اللي صعيب فيه؟ شنو هو اللي صعيب فيه؟ هو ان شنو هي ديك الحاجه اللي غتبدل ليه. مثلا ديك شنو غتشونجي ليه ياك؟ شنو غتشونجي ليه باش ياك. القضيه نعطيكم انا شنو هي. دونك القضيه كنديرها انا ديما شنو هي انه كنشد صبعي ياك. هذه التقنيه، كنشد صبعي كندير مثلا هاد صبعي هنا. واش غيسال عليا؟ شوف واش يسال عليا باش نحسب هاد القضيه هادي. سال عليا. دونك واش نقدر نعرفها بالشوفه ديالي هي اكس. دونك تبقى واحد وهي اكس. الوغ هذا كله ولا ندير ليه شونجمون دو فاريابل. دونك هذه طريقه الدراري ديما ديرها في الامتحان، ديرها في كلشي، راه ديما كتخرج. خرج كومبرا الاولى الثانيه وغتصدق ياك. دونك هذا كله غنديروه هو شونجمون دو فاريابل ياك. بلتي ناقص واحد. دونك هذا خديتهم واحد الامتحان سينو سمارت. سير الدراري. الوغ عندنا هو هذا ياك. دونك خاصنا علاش تي. دونك تلاقيتها ياك، خاصنا تي دي خاصنا كلشي نديرو بدالات الريحه ديال تي ما تكونش حتى كانوا الفاريابل هنا. خاصنا نرجعوهم بدالات الوغ الدراري شوف معايا مزيان. دونك خاصنا تي دي لالا. دونك اول حاجه ماشي تشتق ليها هكا ديالك، لا تجيك صعيبه واحد شويه. لا ديال او كاري تساوي اش هي او تي ناقص واحد ياك. حيت خاصك تعرف تي بدالات تي ياك. دونك هي اش هي او كاري زائد واحد. هذا جمول هنا تساوي او دي تي تساوي اش. دونك خاصني نحيد الاكسبرونسيال هاد الثلاثة ياك. خاصني نحيد الاكسبرونسيال ندير اش او كاري زائد واحد يساوي تي. مزيان. دونك دابا عرفت تي شحال كتساوي. دونك دابا ندير تي دي تي شنو هي اشتقاق ديال هادشي. هي واحد على او كاري زائد واحد. مزيان. هذا شنو هو تي دي طبيعة الحال منساوهاش، حيت اشتقينا ولا اشتقينا تي دي تي طبيعة. دونك دابا هادشي. دونك هاد تي نجي نعوضها هنا ياك. دونك هادي نعوضها ليه هنا، وهذا كامل نعوضو هو هنا. دونك انا كملت هاد الدراري ياك. دونك شي حاجة باين. دونك كبر هاد لانتيغرال ديالي. دونك واحد على واحد على و تي نعوضها بهاد الشي هنا ياك. نعوضها بهادي واحد على او كاري زائد واحد. صافي هي هاديك. دونك كملو ياك. عطينا لي اش واحد على
3 فوا 1 فوا او عفوا فوا او فوا 18 او. دونك دابا وصلنا هناك، وصلتي دابا نتايا. دونك شنو هي المرحلة الثانية؟ دونك دابا وصلتي للفراكسيون راسيونال. الفراكسيون راسيونال كاين عندو ايطاب، كاين عندو ايطاب. دونك هادي علاش فراكسيون راسيونال، حيت بولينوم هي بولينوم على بولينوم مزيان. ساهل. دونك شنو الفراكسيون دابا لي طاب ديال الفراكسيون راسيونال شنو هما؟ وكتقول لي اش هذا يعني خاص يكون هذا يكون كبر من هذا، يعني الدوغري ديال هذا يعني مثلا كانت أس 4 خاص على أس 2 ولا أس 3 ولا 1، فهمتي؟ يعني الدوغري ديال هذا خاص مثلا هنا إكس أس 4 أنا إكس مثلا هذا خاص يكون كبر من هذا، مزيان. يعني الدوغري ديال بي ديال بي دي إكس عفوا كبر بي دي إكس ياك. وحاجة الثانية هي فاكتوريزي. وعاد تالت حاجة واللي هي ديكومبوزي سيون إليمون سامبل، مزيان ساهل. واش الدوغري هذاك من هذا؟ دونك الشرط الأول تحقق. نمشيو للشرط الثاني فاكتوريزي. يعني شنو هي التعميل؟ يعني كاين عندك واحد لو تيرم، كتبوا لي لو تيرم فوا لو تيرم، مزيان. دونك هنا نعملو ب ياك، عطينا 1 على هو او كاري زائد 1 زائد او. دونك راني طبقت الشرط الثاني دخل صافي دخل. دابا باقي لي الشرط هذا خاصنا نحاول نديرو. غادي كومبوزيون سامبل شنو هو؟ إيجاد دكتور بطاب بي ياك. دونك سيه غادي تكتبها في الوسط ديالك ولا او كاري زائد 1 ياك. دونك هاد التكامل هذا جيتو درتو، ما كاينش شي حاجه زعما بريباريتو، يعني باش نقول لك انا كنحاول ندير معاك داكشي كنمشي معاك نديرو اونلايف، يعني داكشي اللي كان اللي في راسي غنديرو ونخرجو يعني داكشي لا وريتك انا غيخرجك في الطريق صح ديما ياك. تساوي اش هي ا سوغ او بلس، دونك غنحاول نضرب على قبل الوقت بي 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 او زائد سي. وهنا او كاري عزلت بي او فحيت ديما كنقص درجة ياك، ديما كنقص درجة. انا ما عندنا او دونك كنقص درجة هي ما عندنا والو، دونك هي هادي كنزيد واحد الثابتة مزيان. دونك خاصني نخرج هاد بي وهاد ا وهاد سي مزيان. دونك سير. دونك باش تلاقى ا سي مهم كنوضع مثلا او اون بوز او يقال زيرو ياك. الوغ شنو يوقع ليا او يقال زيرو؟ او يقال زيرو هنا غنتفاداو زيرو. علاش هاد الدراري؟ المهم حيت واحد على زيرو على انفيني الدراري. دونك نديرو شي قيمة أخرى. ولكن حاجة أخرى تقدر تحلها بالليميت ياك. دونك هادي حاجة مزيانة. سير غنديرو دابا اون بوز مثلا او يقال واحد مثلا ياك. دونك واحد على جوج واحد ثلاثة جوج في واحد هي جوج، دونك واحد على جوج. دونك الوغ عطيني هي واحد على جوج، دونك شكون يساوي هي دونك واحد على ياك زائد. دونك هاد الخيار ديال واحد كان امثل زوين بي زائد سي. دونك جوج دونك كان مزيان. سير. دونك دابا نمشيو للخيار الثاني. دونك خاصنا دابا نديرو تخوا. دونك عندنا واحد جوج ثلاثة، دونك عندنا ثلاث توابيت اللي ما عارفينهمش، دونك خاصنا ثلاث المعادلات باش نخرجوهم. دونك نديرو مثلا او يقال جوج اون بوز
كيما هذا. الوغ دونك درنا جوج، دونك 4 بلس 1 سي 5 دونك 1 sur 5. لا دونك 4 بلس 1 سي 5 fois 2 سي 10. دونك الوغ 10. الوغ 1 sur 2 plus 2p plus c plus 5. Donc on pose إذا ديما نديرو حاجة صغيرة، ياك ديما بقا نديرو حاجة صغيرة. مثلا مرة نديرو ناقص 1، ديما بقا نلعبو على الحاجة الصغيرة. 1 2 موان 1 0 بطبيعة الحال هنا منقدرش نديرو. دونك الوغ درنا موان 1. دونك 1 fois 1 donc moins 1 au carré c'est 1 plus 1 c'est 2. 2 fois 1 c'est moins 1 sur 2 égale moins A moins P plus C c'est 2. دونك عندنا 3 المعادلات هادي وهادي. دونك دابا نقدرو نخرجو هاد التوابع تاعنا. مزيان. الوغ الدراري كتبوا هاد المعادلات في شي ورقة باش تخرجوهم. دونك هي واحد على جوج تساوي أ بلس بي بلس سي على جوج. دونك نقدر ناخد مثلا هادي ناقص واحد على جوج. ناقص واحد على جوج تساوي ناقص أ ناقص بي زائد سي على جوج. دونك سي دونك سير. الوغ الدراري شوف نوحد المقام ولا بلاصة ما توحد المقام نجيبو أ، هذا نجيبو للطرف الآخر تولي عندنا واحد على جوج. هادي ناقص بي ناقص سي على جوج زائد واحد على جوج بطبيعة الحال. دونك غير هذا جبتو لهداك الشي. ياك دونك تولي عندي أ هي موان بي موان سي موان بي موان سي على جوج زائد واحد. دونك هادي هي أ. دونك نحاول هاد أ هادي نديرها هنا. دونك ناقص واحد على جوج تساوي. دونك عندنا موان أ. الوغ لي بات ليا نقلب الإشارة تولي عندي هي بلس بي بلس سي بلس 1 ولا موان 1 على جوج. علاش؟ على ناقص بي زائد سي على جوج. دونك التوابع تاع الصح كيعقدو هما. دونك الجوج تمشي مع جوج. دونك بي بلس سي دونك تمشي هادي مع هادي. دونك عندنا جوج سي ناقص واحد. دونك سي إيكال اش؟ دونك هي جوج شي ناقص. دونك حيت ناقص مع ناقص غتمشي جوج. عندنا جوج سي. دونك سي إيكال 1. الوغ سي تلاقيناه ياك. نمشيو دابا نحاولو نعوضو هاد السالب باش تبقى بسيطة بزاف ياك. دونك شحال تلاقينا فيها موان بي موان سي على جوج. موان بي موان سي على جوج. دونك غتعطينا هي موان بي موان سي اللي هي موان بي موان سي موان 1 على جوج. ومع زائد واحد تمشي تبقى هي موان. دونك هي ناقص واحد مع زائد واحد تعطينا 0 ما يكونش هنا. دونك هي موان بي على جوج. شحال ولات ساهلة شحال بي. دونك بعبارة أخرى دونك بي كتساوي هي موان دو
الوغ نمشيو نشدو شي معادلة ونعوضو ياك، والمعادلة تكون مزيانة هي تحتاني هادي ولا تكون هادي مثلا، خلينا بهادي وبهادي نبداو بهادي. 1/10 تساوي 1/10 كتساوي لي على 2، والأحسن نكتبو دونك نخليو ونعوضو بي، دونك دونك على 2 نخليو على 2 كتساوي هي 2 بي قلنا هي موان 2 على فوا 2 هي موان 4 بلوس سي، و سي هي 1 دونك فاش على 5 سي. دونك نحاول شو عندي خليت فاريابل واحد اللي خليت شتيه، خليت و بوحدة، دونك نتلاقي دابا نعوض عليه شان هنا ونتلاقى بي سي. دونك شحال كيساوي هنا شحال كيساوي، دونك اول حاجة ندير توحيد المقام، دونك انا خاصني نضرب 5 فوا وانا خاصني نضرب في 2 هي موان 8 بلوس 1 بلوس ماشي بلوس 1 وي دونك درت 2 غتولي بلوس 2. دونك كندير خطأ في الحساب لا درت شي خطأ، المهم التقنية خاص تعرفوها. دونك 10 ماشي مع 10، دونك 5 دونك موان 8 تو ايغال موان 3 بلوس 2. دونك هنا عندنا دونك 2 و 1 موان 2 هي موان 1، دونك هنا موان 3 الوغ ايغال تمشي هادي مع هادي تعطينا 1/3. دونك تلاقينا 1/3 ياك. دونك دابا نتلاقاو بي هي موان 2 دونك بي في هاد الحالة هادي هي موان 2 هي 1/3 دونك هي 2/3. تلاقينا بي وتلاقينا سي اللي هي 1 وتلاقينا اللي هي 1/3. دونك دابا تلاقينا التوابيت ياك، تلاقينا التوابيت. نمشيو دابا لحاجة أخرى وهي نعوضو أننا التوابيت ياك، نعوضو التوابيت هما هادو اللي قلناهم، هادو هما التوابيت الدراري ياك. دونك نعوضوهم فين، دونك 1 على او فوا او كاري زائد 1 شي يساوي في هاد الحالة هادي هي 1/3 او ياك بلوس ولا موان ندير هنا موان 2/3 صافي 2/3 او زائد سي اللي هي 1. بطبيعة الحال هنا او كاري زائد 1 سي ندوزو الدراري ياك. دونك 2/3 في او زائد 1 او كاري زائد 1 3 او دونك هادي دابا ساهل نخرجوها ياك. دونك درنا الانتيغرال هنا كنديرو الانتيغرال هنا كنديرو بطبيعة الحال الانتيغرال هنا. دونك هادي ببساطة هي 1/3 او اللي هي الين او ناقص هذا الدراري حاجة دايرة بوحدها ياك، و 2/3. دونك خاصني ندير هاد، شوف خاصني ندير فاش تفكركم هادي ولي كتفكركم ديال القاعدة ديال هادي، تفكركم في القاعدة ديال اكس بلس بي سي اكس بلس تي ياك، كتفكركم بهاد القاعدة هادي. دونك درنا لها فيديوهات درنا لها كلشي ياك. دونك لاحظتوا معايا انا الانتيغرال شحال صعيب، ولكن نفس الطرق نفس الحاجة كتعاود فيه، ماشي شي حاجة نيت
سي جوج على تلاتة او زائد واحد او كاري زائد واحد. دونك انا خاصني ندير اش؟ خاصني نذكركم بهاد القاعدة هادي. المهم خاصني نبين هذا خاصني نبين الاشتقاق ديالو هنا هي اش. دونك نخلي هاد او كاري زائد واحد ياك، ونبين هاد الاشتقاق، يعني خاصني ندير جوج او زائد واحد ونبينها ياك. باش نقاد المعادلة الفورمة ديال المعادلة ديالي، دونك درت انا جوج نقسم على جوج، دونك واحد على تلاتة هي واحد على تلاتة هي جوج او. دونك هنا زدت دونك اصلا كان عندي اصلا واحد. دونك واحد تلاتة شحال؟ واحد تلاتة واحد في تلاتة هي اش؟ هي واحد تلاتة ياك. دونك خاصنا نقصو داك واحد تلاتة ناقص واحد تلاتة زائد واحد هذا صافي فو اش و دي دو او. دونك راني صايبت هاد التالي ياك. دونك نحاول هادي هي كلها هي هادي. دونك واحد على تلاتة الين او ياك ناقص. دونك هذا نقدر نخرجو، مثلا نخدم على هادي كلها بوحدها وغنخدم على هادي كلها بوحدها ياك، ناقص واحد تلاتة جوج او زائد واحد او كاري زائد واحد. دابا تحت ليكم شناهي هادي، باينة هادي شناهي ياك. ناقص واحد تلاتة ناقص واحد على تلاتة زائد واحد شحال؟ ناقص واحد تلاتة زائد واحد نجي نحسبوها. دونك تلاتة هي تلاتة ناقص واحد هي جوج على تلاتة ياك زائد. دونك هذا كله في ناقص ياك. الوغ تولي ناقص او كاري زائد واحد. دونك هذا بان ياك، هذا كاين. المهم قلت لكم في الاخر وخرجوا. دابا هذا ديال الاخر وحاولوا ديروا ياك. دونك هذا واحد على تلاتة او ناقص واحد على تلاتة اش الين ديال او كاري زائد واحد، وهذا ناقص واحد على ناقص جوج على تلاتة فو اش. هذا شنو هو اش؟ هذا هو الارك طونجون ياك. ناقص جوج على تلاتة ارك طونجون او. غتقولي واش سالينا؟ دونك هذا هو الانتيغرال ديالنا ياك. هذا هو الانتيغرال ديالنا الدراري. شحال طويل؟ كتقولي ساليت؟ لا مساليناش، خاصنا نعوضو باقي ديك او او تي ناقص واحد ياك. غتصبح لي المعادلة ديالي. دونك واحد تلاتة الين او تي ناقص واحد ناقص واحد على تلاتة الين ديال اش؟ ديال او كاري زائد واحد ناقص جوج على تلاتة. بون نسيت واحد الحاجة. دونك حاولوا تعوضو عليه. هذا هو او تي ناقص واحد زائد واحد ياك. ارك طونجونت. المهم راه باينة الدراري داكشي واضح سامبل. دونك هادي اش؟ هادي هي كانت هي واحد على او تي ناقص واحد. درت شي غلط فراه غير حساب وصافي. المهم الطريقة خاص تعرفوها الدراري ياك. دونك هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى تلاقاو في فيديو اخر في اكزامبل اخر. ما تنساوش تبارطاجي مع صاحبك، تعمل فائدة. الى اللقاء.